يا صباح النور والسرور، يا صباح الفرح والتفاؤل والسعادة عليكم كامل ميموزاتي. نشكركم كامل على التعليقات الجميلة اللي راكم تكتبوهم لي، والمتابعة تاعكم واللايكات اللي طلع العدد تاعهم بالبزاف. على بالي راكم كامل ديروا لي في اللايكات. الوغ البنات كما راكم تشوفوا مازالني توجور عند اختي في العطلة تاعي هذه اللي راني دايرتها. نضنا مع الصباح، صبنا كيما راكم تشوفوا الثلج يطيح، قلت والله غير نشد الكاميرا ونصور لحباباتي يشوفوه. جيت لهنا في الجهه اللي على الطريق دونك ستروحي ما يبانش مليح، الوغ مشيت نجري لجهه لو جاردان وصورته لكم، بقيت نتبع فيه من بلاصه لاختها. بقى معايا البنات اليوم في هذا الفيديو اللي رايحه تكون متنوعه. غادي اختي هي اللي تطيب لكم، دير لكم وصفه بنينه بالبزاف، من بعدها نخرجكم ندير بكم دوره في اكسيون وتشوفوا الجديد. بون فوالا البنات، اليوم ان شاء الله اختي ربي يدير لكم هاشي بارمونتي. والبنات نقول لكم حاجه، لو هاشي بارمونتي تاع اختي يجي بنين بزاف. غادي اليوم ان شاء الله نديره لكم اسا فاسون. ارجو اختي ريحه شمانه قرعوا نقلع عليها الحجمه وتنطق ونطقها بالسيف. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تعجبكم انا نديرها لكم اما فاصون، ان شاء الله تعجبكم. فوالا البنات لهنا قولي لي شاكي دايره، ربحي فهميهم، ربحي ريحه شمانه، فهميهم هنا شاكي باي ديري شاكي دايره هنا. دوك هنا ندير زوج بصلات ودارتهم هنا ورايحه تجوز عليهم الاشواط باش ينطحنوا، بصح ماشي ينطحنوا هما، ينطحنوا يبقاو هكذاك طريفات. فوالا شويه تاع الزيت. البنات مانيش دايره لو سيبور، راني قاطبه بيدي بيديا، دونك الا شدتوا الواسمها راهي تزغط، سمحوا لنا اللي ما شويه تزغط. فوالا غادي تخليه دروك يتقلى مليح باش عادك تزيد له اللحم، سي كيف البصل يطلق كاع البنه والحلاوه تاعو. فوالا دوك دير الملح. فوالا البنات البصل هو لا نشف من الماء تاعو، فوالا ما نخلوش ينشفوا بزاف، غتخلي فيه شويه ما، خليه شويه ما. لا طوماط دونك تزيد في بيوري دو طوماط. نتوما الا عندكم تاع الحبه نورمال تشدوها تقشروها وتقطعوها رقيقه، غير شويه. وي سي بور سا يجي بنين ما يجيش حامض. نو ما ديريش بزاف، داك تقليه مع البصله باش داك السكر تاع البصله يغلب على الحموضيه تاع الطماط. دوك ندير شويه تاع الفلفل. فوالا هذا فلفل ابيض، فلفل ابيض وي. واش كبي تزيدي ديري؟ ايه شوفي نحس ابخي تزيدي لها شويه تاع الفلفل الاحمر. فوالا نزيد لها في البابريكا، هي لا قيس ملعقه. وي هذه ملعقه تاع غير صغيره تاع لاتاي سي ميم با، ماشي ميم با تاع قهوه. maintenant واش غادي تزيدي لا فيوند داشي. فوالا البنات جبنا لا فيوند داشي. دونك اختي تخبركم تعطيكم معلومه على لا فيوند داشي، من تبغوا ديكونجليوها. فوالا هنا زادت شويه ما مرقت، ما نشوف شويه شفت قيس 3 كويير سوب هكذا. ابخي لا فيوند داشي دو بريفيرونس جبديها من الكونجيلاتور لو سوار وخليها في الفريجيدير تواسي دوب في غردها، اي ابخي لو لوندومان خدموا بها. بعدين يديروا الماء سخون، يجبدوهم من الكونجيلاتور ويديروهم في يليترهم في الماء سخون باش يديكونجليو لهم يعني فيت في. فوالا سي با بون، ميم سي ديكونسيي. بنادم مسكين واسي ما تجيش في باله. بور لا بيوري راهي دايره الماء يغلي، دونك هي ماشي حتستعمل البطاطا اللي تغليها من بعد تقشرها ايتو، راهي راح تستعمل هاد لا بيوري ناشفه هذه تاع الرقائق. نجي لهنا نوري لهم واش راكي ديري. بون البنات هنايا وجدت لو مولا غراتين راح ديره في الفور. فوالا راه دير له في هنايا في الزيت عاديه فتا باش لا فيوند داشي تقدر بروحها وتزير، تقدر بروحها باش ما تجيكش مفركته من تحت. فوالا باش مين تجبدي يخرج طرف واحد، ما يخرجش هكاك مفرفش. هنا غلات الماء، زادت مع غير كميه تاع حليب، ما ديرش كلشي حليب، ديري على حسب فوالا على حسب البني ادم اللي يكون عندكم.
وهنايا تجي نوري لهم هنا واش راكي موجده. هنا راهي موجده 6 تاع لي بورسيون تاع فروماج وشويه تاع الزبده. فوالا دونك شوف في الحليب راه يتقيس في الفروماج هكذا باش تخلي له لو طون باش يذوب كومبليتوم. كاين اللي حتى تخدم لك لا بيغي باش دير لو فروماج الوغ كو نو. مين تكملي لا بيغي هذيك ديري لا كريم فريش، اون كويير دو كريم فريش افيك الزبده تجيك بنينه. فوالا اما الفروماج ندوبوه دروك باش يجينا كاع دايب سائل ما يبقالناش هكاك طريفات في لا. فوالا البنات هنايا الحليب ما غاديش تخليه حتى يغلي، تخليش حتى يبقى يفيض لك. فوالا دروك تبقى تزيد في دوك الرقائق تاع البطاطا او ميم طون بالفوي راه يتحرك وهما راهم يشربوا في دوك السوائل. سكيفي مي با اون كونتيتي بريسيز ما كاش هكذا. عينك يا ميزانك. فوالا دروك راه يتفرغ في هذاك اللحم لتحت هو الاول بيان سور. فوالا ودروك نفرغوا البطاطا. ماما بون فوالا البنات جبت لو باكي باش نوري لكم. غادي تستعمل هذا لو فروماج غابيلا كم تشوفوا فيه سي 60% موتزاريلا 40% ايمونتال. سي ان ميلونج سبيسيالمون بور كويزين. تستعملوا غير هو باسكو يجي فيه بنه فهمتوا. ديري الفرماج كوش كبيره ولا غير شويه. شيره طبعا نضحكوا ثاني دايرت لك دوك الصحفيين اللي يقطبوا واحد يبداو يحصروا فيه. فوالا البنات ودروك ندو لو بلاطو تاعنا وندخلوه في الفور ما يديش وقت بزاف ويطيب. حوالي نوتر هاشي بارمونتي واجد معنا البنات اون ديري اون تارت عيني يا وارو. راه البنات واحد الريحه ما شاء الله راه يشهي جو دي با. الوغ فوالا شوفوا ندير لكم صوره عن قرب. قاعده دا وين جبداتو من الفوغ راه عاد سخون البنات. فوالا البنات شوفوا كيفاش جا داير ما شاء الله. دوك نشوفوا دوك من نقطعوه غادي نوريه لكم من الداخل كيفاش يجي داير. راه يترعد يا مولاي. حامي واه انا قلقتها باش تقطع وتشوفوا سينو نخلي حتى يبرد شويه. شوفوا كيفاش جا داير من الداخل لاكوش تاع اللحم لاكوش تاع لافيونداشي والفوق هذاك اللحم لافيونداشي لاكوش تاع الفيونداشي لاكوش تاع راهم يضحكوا عليا تاع لا بيوري وهذاك من الفوق لو فرomاج غابي. فوالا اولا باش تشوفوا من الداخل كيفاش جا. انا نموت على لو بلا هذا تاع اختي. ديروا ما تامنوش غير روح ديروا بنين بالبزاف. جربوا الوصفه البنات وخبروني. حاجه توب. هضري شويه بالعربيه نتيا قولي ما بنين بزاف. بنين بزاف كلو شوفي. صحيح صلتي جاتكم بنين بزاف شوفي كولي وشوفي. بعد ما تغدينا البنات خرجنا مشينا لاكسيون. دونك راني ديتكم دروك الاكسيون البنات ندير لكم جوله تما وتشوفوا الجديد وشوفوا الجو كيفاش راه داير البنات. مازالوا الثلج يصب يعني توت لا جورني وهو يطير. هادو يرفدوهم ما كاش الجري لي زوتر كولور يخلو uniquement les noirs. Le noir il est bon راني دايه بديت. هادو تاني شابين فوالا اللي يديهم تجبو ميم لي ميتر دو اون ميم طون هكذا وحده. فوالا اللي نوري لكم افيك لو بري ياك نوري لكم الموديل و لو بري. هذا تاني هادو مانيفيك اون ديري كريستال تاني ان تري جولي موديل. انا بغيت ندي بالفضه ساعه ما كانش جي با تروفي في الارجون راني باغيه واحد هكا ديجا راه عندي سني. هذا هو الموتيف تاعو خصني هذا. كاين هما الكبار والصغار الكبير 5 اورو والصغير 2.85. كاين هادو كاين تاني 3 ديمونسيون يا 5 اورو فوالا اي لا 4 اورو اي لا 3 اورو. هو لو موديل شباب بالمرايه فوالا هما
لي ديمونسيون يجي شبه بلاطو. كاين هادو ايميتاسيون ستيل ايكيا، هادو ايميتين ستيل تاع ايكيا، هادو ديجا راني شاريه منهم، راهم عندي في الدار شريت منهم. كاين تاني هادو هكا اللوح عندي شريت لومبونتير، عندي كيما ديك في الصغيره في الدوغي، عندي كيما هادي في الدوغي 4 اورو كيما تاعي. هادي في النواغ انا تاعي بدايتها في الدوغي. كاين هادي الي مانيفيك 5 اورو، الي مانيفيك هادي. وكاين هكذا في اللوحيتو فوالا. كاين هاد الكبار كامل 10 اورو. هنايا راهم المخايد بلي كولور فوالا، ما اكا جويتو لو روز كامل لي كولور غري. هاد لو روز كاين هاد المخاد وقيلا 2 اورو دوك ندي منهم. كاين تاني هاد لا كولور شابه. شوفوا كاين هاد المرايه البنات ستيل اورينتال كيما دايره. هادي هادو تاني هادو كاع شابه. كاين هادو شوفوا البنات، تشري غير هادي ب 6 اورو. ابري تشومتيه اللي تكوني باغيتها، هادي تاني سي مانيفيك. نو سي تدخل باغ اكزومبل كوم سا، سينو تشرو ان بو بلو غروند تجي شابه بور لا شامبر. وشابين تاع الاوركيدي ارتيفيسيال في النوار هكذا. ريغاردي سي جولي هكذا حقيقيه، تبان فغي اوركيدي. الفيوليت هادي ان بتي بو ولا هادي لي في اللي راه عجبني بزاف البنات. هاد البلاطو هذا جاي عريض بالرجلين اولا. شوفوا شباب لو بري 9 اورو. كاين الصنيوات هادو بصح ما عجبونيش. كاين هادو راكم شايفينهم فوالا. هادو لو غران كلاسيك، هادو اللي راهم يدوروا هنا. كاين هادو الصنيوات كبار كبار مي فريمون كبار. حنا راهم عاجبيني هادو 20 اورو. وقيلا ندي هاك هادو تاني شابين 10 اورو. كاين هنا هاد لي بواطس، كاين كاري هكا، كاين كور فون دو كور. هاد البلاطو لي فيه ريغاردي مصر شباب. هذا ندي واحد هادو. شوف Voici le charbon. Mais simplement. Deux. Ouais, mais après, ça me servir quoi. اسمح نوراهم صباح الحكرة ما عندي. فوالا هذا تجي شوف ما فيه كود باطين. ايه ça aussi. Même du sachet. ياه نو هذا عندي ساكر عندي فوالا. فوالا لي بري جاوني 10 اورو ميم با.
فوالا البنات، كانت هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم اللي شاركتها معكم. ومازالوا كاينين يعني جولات واحد اخرين في محلات ووصفات من يدين اختي غادي نشاركهم معكم، وتاني حفله عيد ميلادي. نتلاقاو في الفيديوهات المقبله، تبقاو على خير ونتهلاو لي في رواحكم.